شلون تالفة هاي مال لواتب؟ لحد الان اللواتب مدايات. المالة دتني قالت تروح تتود، منين التوت؟ انا هذا يقول لي لحد الان اللاتب مناتل تتوي ثاني ما تدري تتوي وين الوح؟ من راح الفلوت واللاتب كنت عدوا لي هته وهته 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 تويتين تتم بعد منازل يا تتم راح على وايد تتم. خرب حظي، لاك شغل لاك عمل، لك شلون طلابه مال محمد هاي، نوبه رواتب قطعوها. اوف نوبه هاي فطومه جاي عيد ميلادها تريد هديه، هاي شلون طلابه؟ راح تسوي لي مصيبة هاي. نوبه اذا اقول لها ما عندي وراتب ماكو، نوبه شنو هديتها؟ هنا المشكلة، هديتها G Class. خرب حظي، خرب حظي المسخم. لك هلا اليوم ينزل الراتب، كل الدنيا تقول اليوم الراتب ينزل. لك اليوم اشبعش دلال. اليوم الموعد لخير مال راتب يا الله، الف الحمد لله اشكر يا رب. واخيرا اليوم لا اخلي مطعم ما ازوره، اليوم لا اخلي ابو ملابس ما اروح له، اليوم شنو؟ لا اخلي ابو مطعم يعتب عليه، لا اخلي نرجيله ما اشربها، لك إيه. الف الحمد لله اشكر، واخيرا راح يقرون الراتب. شو اسوي اليوم اني؟ افوت من الكراد اطلع من المنصور. ايش تردين؟ ايش تردين اليوم؟ اشبعش دلال. جايك حسن ابو الفلافل. وهم راح نرجع على هالعالم التعبانة ورواتب وقال الراتب وحكى الراتب، باني قلبي خلصان. ولو بها فايده هم نستفاد من عندهم وقط لنا كم واحد، لان تعبت والله تعبت، اني حيل تعبان ما ادري شو اسوي هسه. هم راح اطب للدائره والقيهم قاعدين قبالي، امر الله. خلينا نشوف شكو ماكو. ايه الحمد لله والشكر ماكو احد. اوف تو ارتاح قلبي. بسم الله يا الله يا الله يا الله، توكلنا عليك يا رب. اجى الراتب اجى، هلا بيك هلا. انا سلمت شيء ذكر الحاسب انا تنكسر. صار 3 ايام. اطلع رواتب ماكو، يلا رواتب ماكو. باكر تعالوا يلا. مو مال احترامات انتم. لحظة، لا لا لا، اسمع الراتب وين الراتب؟ صيروا اوادم وقف بسرعة. استاذ انا تعبت انت بسرعة بابا. الزموا سرعة مثل الاوادم. انا لا تبتنا سرعة بابا سرعة. انا لا تبتنا من تعبت انت. شنو بزازين؟ لك بابا بابا وخر. ولا شنو؟ يا وين الفلوس؟ فيكم شو السالفة؟ لك بابا الفلوس خو ما خليهن على الميز. قولي انا تعبت انا تعبت انا وادف. يلا سدس. ارجع لي ورا. لا تقلب رحم على ارجع لي ورا. وين تعبت تتبع انا وادف. تعال انت ابو الاحمر ارجع لي ورا. تنا ابو الاحمر انا تعبت تتبع تنا الاحمر ولا روح بابا روح. انا ولا واحد هو صاحبي. انا تعبت تتبع لا اتمد ترى ما وزع ولا دينار الواحد. الاحمر اول واحد بابا روح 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 ابو الاحمر. انا تنا اول واحد. اقول لك لحم على وجهك تعال وين لحم على وجهك انا تعبت تتبع لا انا وادف لحم على امك. وخر انا قال لي انا اول واحد. تنا انت اول واحد لحم على وجهك تعال تنا تعال انا وادف وين يا حبيبي وين؟ هو مو صاحني قال لي ابو الاحمر اول واحد. يا ابو الاحمر انا تعبت تتبع هنا انا وادف. رواتب ماكو تعالوا باكر. يلا ماكو رواتب باكر. العالم تتعب. السبعة اكثر من الستة انا اول واحد. شنو تات فلوس؟ تات فلوس تتعب تتعب. عيب بابا شنو تاك فلوس؟ هو تات فلوس ولا تعب؟ لا لا بابا عيب. انت مو صحتني انت مو صحتني اول واحد. ادري تصير موظف شريف. لا تقلب لا تقلب انا اول واحد انا اول واحد. ادري لك معلم ما توبت انا راح اتوت تيني حتى تيني لا ما خلي الواحد تيني. ايش قد راتبك؟ 700 دولار. وديك الخرا وينك واحد يطلع 700 دولار بالحكومة العراقية. شنو تقول انا؟ ادل لك لحم على لا تقول لك بابا العالم كلها تعرفني وتحلف براسي. انت انت تقول تعالى تبحنا تقول على ترى بس اوقف لحم على ما تربط انا ترى تو تعبت تبحنا انا واقف. وين انا من السبعة. لحم على ما تربط انا من السبعة. ما خلى اللوح. انا من السبعة واقف هنا. انا ادل لك واحد توقف اني لا تغلى اللحم على ودك اني لا تب نعني يا متي والله كنت عين افات اللحم على ودك كنت افات. نعني يوم من الراتب شنو بابا غير على الحاسبة. ينتظرون تشتري هديه طير راتب. هديه لمن يابا؟ فطومه على السريع. يلا يلا. ايه ما دام الفطومه لا اضربك بالحاسبه على راسك انت وفطومه. هدلك تنوع. اعطيني هذا الراتب مالتي، هو شنو الراتب مالتي؟ الزم. الراتب اجى. الزم وسر، تعال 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 بابا، تعال تعال. 30 عتلي. ايش قد راتبك؟ 700 دولار. واقفوا بالشارع. طيني هويتك، خلاه مشي، هذا مسوي مشاكل. طيني هويتك. شنو تمشي؟ اشيلك من شو تمشي غير صار 3 ايام. الراتب مالي. انت مالك دخل، ما تستلم راتب. شنو ما تلم راتب؟ ماكو رواتب، ماكو. لا لا لا. الا على باكر. يلا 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 كلكم. لا لا لا. ماكو رواتب اقول لك. راتب اعطيني. اقول لك ماكو راتب على باكر. راتب. انت حياتك لا تميتوني. اعطيني هويتك، اعطيني هويتك، اعطيني هويتك، اعطيني هويتك، لك اعطيني هويتك على السريع، لك هويتك، لك هويتك على السريع، هويتك لك. عمو دين الراتب، عمو دين الراتب، عمو. قطعت الساعة. قد راتبك قطعت انت؟ الساعة. يا دعا. ايش قد راتبك؟ 500,000. اعطيك 450. لا، 350، 500. ايش جاي يسوي؟ قطع الساعة. جاي يسوي؟ دتني الراتب هلا لو لا دتني الراتب. انا ايش اريد انا؟ خلص. والله انا استلم الراتب. هاي. يلا، رواتب ماكو، رواتب ماكو على باكر. اصفقك اياهم بسرعه، والله اموت لك تعطيني الراتب. يلا على السريع. أول واحد. اول واحد. والله؟ يلا يلا يلا. اخوان عيب عليكم، تعال بس نتفاهم نتفاهم. شنو؟ نتفاهم. انا استلم راتب. إيه، okay نستلم كلنا اخوان، عيب عليكم احنا كبار. شنو كبار؟ ده استلم والراتب راتب. إجا، ما يخالف. من انا انتم من جيتوا هنا، انا واقف هنا. بابا صار 3 ايام انا واقف. احنا okay، احنا كلنا عندنا معاناة وهاي على العين وراسي. يخلص الراتب انا استلم. هو أول شنو واحد. هو يخلص؟ يخلص الراتب، يخلص هو الفلوس. هو بنزين اخوان اخوان. انت بتتلتب. بس إيه، سبعة أكثر بس من ستة. بس اقف. هم اللي تبع اكثر من ستة، انت تتلتب وحده. اخوان بس دقيقه. انت شنو اي او تتوي هنا؟ شنو انت ما علينا انت شنو؟ لا لا حبيبي، على راسي، احنا عيب نوقف سرة وكلنا مستلمين، كلنا ما طول. إيه، خلينا الكل مستلم. لا، يخلص الفلوس. اوقف بسرعه، يلا معك هلاك، اوقف بسرعه. شنو هاي؟ هم تتسوي الواحد؟ ما كنت انا اول واحد. ماشي، خل ادلت انا دائما غير محافظة لحم. خل ارتب الامور. انا قلت له قول يا الله. ما انا تضرب هلبة الوتك. هسه غير يوقف بالسرعه. لا لا تطلب، لا تطلب، صدق لا تطلب، لا تطلب. يلا يلا، خلينا استلم انا الراتب. لا تطلب لحم. اعطيني هويتك، اعطيني هويتك. قلت خل الزمك بالسرعه. اعطيني هويتك، ايش قد من راتبك؟ مشتري هذا؟ خل الزمك بالسرعه، هم ذاك رقم. 500,000. سرعة احنا سرعه. انا اول واحد اخذ كل 500؟ ورقة 500,000. لك راتبك هنا 450، يطلع شنو 500؟ لا. تيجي تبوق لي 50,000. لا، دعت عيونك 400، دعت عيونك ارجع. 400. حاسبها، ما تكذب، ارجع. دعت عيونك 300. 300، 400، 500. لحم راتب ما لك، انت ما عندك راتب. ها هو يم واحد. ادلة انت شنو؟ انت ادلة ما كان غير يمي تستلم الراتب شنو؟ لا تبرد. هذا لابتوب عوف اخر مال المديريه. استغفر الله العظيم. شنو؟ انا اول واحد. الزم. أو شنو هاي؟ الزموا، ابقوا بيناتكم تكاونون، باكر الصبح يلا تجوا. لا استاذ، لا استاذ، لا استاذ ولا استاذ، لا لا لا. لا، اضربك بالنفاضه. لا لا. تعال لحم على ما توقف، والله كلتوني من البيت المال ديال طلع دمتوات بس خلتني. ما حد عم علينا. الزموا سرعة. غيرك انت. الزموا سرعة مثل الاوادم، يلا روح اركض. لا استاذ، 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 بس اقعد، بس اقعد، رحمه الوالد اقعد اقعد، اعطينا الراتب، ما اعطينا الراتب ما حد يسوي مشاكل. الراتب. شنو تستلم راتب؟ استاذ، استاذ، استاذ. ماكو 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 ماكو، على باكر، على باكر، على باكر، على باكر، على باكر. تعال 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 هنا، تعال تعال كرسي. تعال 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 تعال. تلمنات تلمنات الميتو تلمنات. الزموا سرعة، ركز، الزموا سرعة، بس العالم هاي نظاراتي وين؟ لا تليف لي شنو؟ اقعد اقعد اقعد. لا بس خلني، لا شنو انتم من بس بشر؟ كافي كافي، بس كافي كافي. ما مي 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 مي. تعطيني الفلوس، ما تعطيني الفلوس. قبل لا تشهد اعطينا الفلوس، وين الفلوس؟ تعطيني مي. هذا يخوف، اشرد. ياو. خمسة اجل. استاذ رحمة على والديك، اعطينا فلوس وروح. بابا شنو عم حيموت هذا؟ تحت هنا تحت، جيبه جيبه، فله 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 فله. يلا يلا، حتى عني انسان، عني انسان. يلا تعال، لا تبتنا لا تلحم قبل ما تموت. بس بدي بس يدي. كذاب كذاب، ما بي شيء، كذاب كذاب، ما بي شيء، مبين مبين. لا تكذب علينا، اعطينا راتب وروح. لا خلينا نروح. لوتي. تلزمون سرة مثل الأوادم اعطيكم راتب، ما تلزمون سرة. عمي انت ماكو. انت حدد السنة وين تريد اول واحد. ابو الاصفر تعال قف. صار. هاتينا ثلاث بيها فلوس. يا اخي واقف، مو راح يموت، راح ملك كعبه واقف. تنا يموت، خلينا تنا لا خلينا نروح. واقف بالسرة. بابا كلكم تستلمون، يعني شلون ما تقضبون سرة؟ وقف سر ما يخاف، وقف سر. ما تريدون فلوس بابا انتم. اقضب سرة ما يخالف هسه. سر راح بالوالدي مو خلاص. ما ارجعوا بالحديقه قبل. يلا، بالحديقة. غادي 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 بعد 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 ارجعوا ارجعوا. تريدون راتب مو؟ الزموا سرة مثل الاوادم. هاكم هذا الراتب، يلا يلا هذا الراتب خذوه. الحمد لله والشكر يا رب. الازواج تحاركوا. 1 2 3 4 5 6 7 ظلوا متعاركين. نص الراتب طيرته. بعد واحدة بعد واحدة. اعطيني الفلوس. باقي باقي. ولا ما انت هنا تموتون. ولا ما انت قلت لك قلت لك قلت لك ولا ما انت الفلوس. قلت لك قلت لك قلت لك قلت لك لك هذا مو جد. لك كلهن. لك اعطيني الفلوس. مزرعة مشاغبين مو المزرعة السعيدة، محتوانا جديد ما عندنا شي نعيده، يعني تضحك تستمتع وإلى كل تريده، ماكو ملل ماكو ضوجة ترى كلش بعيدة. ويا غيث ونجم مصطفى وعزوز وجودي، من تتفرجنا ما تخسر تفوز. سكتشات ومقالب كل شي عندنا موجود، يلا اضحك استمتع وياك ابو عبود، شلاق مسبة كل شي عنده موجود، بس ويا الشباب المتعة بلا حدود بلا حدود.